الجزائرية اللي كانت خارجه في الاحتجاجات مع صفوف المغاربة في اول رد ليها كتقول بانها مغربية من اصول مغربية والصحراء مغربية وعاش الملك. انا خرجت في مظاهره سلمية، خرجت فيها في مدينة الرباط. انا ماشي جزائريه، انا اصولي مغربية و la carte ديالي مغربية وال passeport تاعي مغربية، وراني مشاركة في ال live وراني حاطه في ال live، حاطه انا وراقي. انا مغربيه، انا امي مغربية وبا مغربي وعائلتي مغربيين، عائلتي مغاربه. معاكم وقفوا هذا النزاع. انا بريئه، والله ما دايرة شي حاجه، اقسم بالله. وعاش الملك، والله ينصر سيدنا، عاش الملك. والصحراء مغربية وستبقى مغربيه، والملك ديالنا ملكنا واحد محمد السادس. سيدنا الشعب المغربي، انا ما دايرة والو، ما دايرة حتى شي حاجه. داكشي اللي جبدو عليا راه كنت فعلا لا يرثى لها. كانت عندي ظروف باش هزيت داك ال drapeau، كانت عندي ظروف عائلية، ظروف.